عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه طريقة جديدة تعلمنا إزاي نشغل 3 سطور من غرزة الحشو في سطر واحد. إزاي هي الطريقة؟ يلا بينا نشوف مع بعض. أول حاجة هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هتشغلي بأي عدد سلاسل انتي حباه. هسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. هدخل بالإبرة بتاعتي داخل الحلقة دي، هلف الخيط وهخرج منها بطرف الخيط، هشده هقفل عقدة البداية. هنرتفع عدد من السلاسل بسم الله عشان نشتغل سلسلة. بيكون معاكي حلقة بلف الخيط وبخرج منها، بيكون حلقة سلسلة علشان تشغلي سلسلة سوري. بيكون معاكي حلقة بتلف الخيط وتخرجي منها، بيكون سلسلة كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. اشتغلت عدد كافي نقدر نفهم بيه غرزتنا. بعد كده هرتفع سلسلة واحد. السلسلة دي بتكون السلسلة دي بتكون ارتفاع غرزة الحشو. هسيب السلسلة اللي انا ارتفعتها، هروح بقى للسلاسل اللي بعدها. بشتغل طبعا طالما انا في بداية سلاسل بشتغل على الضلع الخلفي اللي هو الباك لوب من السلاسل، اللي هو الضلع اللي بعيد عن وشي. بدخل بلف الخيط وبخرج بالشكل ده كده. دي اول غرزة حشو. هروح للي بعدها كمان، الف الخيط واخرج كده 2. اللي بعدها كمان الف الخيط واخرج كده 3. معايا على الابره 4 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، بقوا 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2. هلف الخيط واخرج من حلقتين كده اكون خلصت الحلقات الموجوده معايا على الابره. بعد كده بشتغل ازاي؟ باجي هنا شايفين بدون اي ارتفاعات، بدخل في الحلقه دي والحلقه اللي بعدها، هلف الخيط واخرج منهم، بعمل حلقة تاني. بعد كده بدخل في الحلقة دي والحلقة اللي بعدها، هلف الخيط واخرج منهم، بيبقوا معايا 3. هدخل فين بقى؟ هدخل انا كده دي اخر واحدة اشتغلتها من تحت، هدخل في رقم 4 اللي بعدها. هلف الخيط واخرج بالشكل ده. بقى معايا كام على الابرة؟ 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بقى 3. تلفة خيط ونخرج من حلقتين، اتبقى 2. هلف الخيط واخرج من الحلقتين تاني. بكرر معايا شايفين الحلقات اللي معايا اهي واضحة قدام عيني. دي كده حلقة وحلقة. باجي من تحتها بدخل في الحلقة دي والحلقة دي كمان بتاعة الغرزة نفسها، هلف الخيط واخرج منهم واخلي الحلقة معايا على الابرة. بيقابلني بعد كده الحلقتين التانيين، الحلقة دي والحلقة دي، هلف الخيط واخرج منهم واخلي الحلقة على الابرة. هيقابلني بقى الغرزة اللي تحت اللي بعد اللي احنا اشتغلنا فيها. هدخل واشتغل الف الخيط واخرج. معايا كام حلقة على الابرة؟ 1 2 3 4. بلف الخيط وبخرج من 2، بلف الخيط وبخرج من 2، بلف الخيط وبخرج من 2 بالشكل ده اهو. شايفين بنبدأ تبان غرزتي. ده سطر وده سطر وده سطر. تاني بكرر، بدخل فين اهو، بميل الشغل بتاعي بالشكل ده اهو. هدخل الحلقات بتاعة الغرزة، الحلقة دي والحلقة دي اهي، شايفينها باينين، هما واضحين جدا قدامنا. الحلقات اللي فوق الغرزة بدخل في الحلقة دي والحلقة دي، الف الخيط واخرج واسيب الحلقة الاساسية على الابرة. هلاقي الحلقتين اللي في السطر اللي بعده، الحلقة دي والحلقة اللي جنبها، هلف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات. هروح للغرزة اللي بعدهم، هلف الخيط واخرج، بقى معايا 4 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. شايفين انا لما خرجت من حلقتين، الحلقتين بتوع اللي هدخل فيهم بقى من فوق اهم. شايفين دول اهم؟ بصوا لو بإبرة تانية، هما الحلقتين دول اللي انا بدخل فيهم لما بطلع فوق. هلف الخيط واخرج من حلقتين كمان، ودول الحلقتين التانيين اهم. هلف الخيط واخرج من حلقتين تاني. بكرر، بدخل الحلقتين الاولانيين اهم، هلف الخيط واخرج منهم. الحلقتين التانيين اهم، بلف الخيط وبخرج منهم تاني. بنزل بقى السلسلة اللي بعديهم واخدها واشغلها معايا، الف الخيط واخرج منها. معاكي كام حلقة على الابرة؟ معاكي 4. بلف الخيط واخرج من 2. الحلقتين دول هما اللي هندخل فيهم لما نيجي ننزل من فوق. الف الخيط واخرج من الحلقتين، ودول الحلقتين رقم 2. الف الخيط واخرج من حلقتين. بسيب طبعا الحلقتين اللي فوق دول، شايفين دول ماليش دعوة بيهم. بنزل بقى للراوند اللي بعده. شايفين الحلقتين اللي تحت دي ودي؟ بدخل فيهم، بلف الخيط واخرج منهم
وادخل تاني في الحلقتين اللي في الراوند اللي تحتيهم، الحلقة دي والحلقة اللي بعديها، هلف الخيط واخرج. معاكي 3 حلقات. هروح بقى للسلسلة اللي بعدهم، هلف الخيط واخرج. معايا كده 4 حلقات. شايفين خلاص ال3 سطور بتوعي باينين بالشكل ده. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، وهكذا. طبعا هكمل بقى بقيه الراوند بتاعي لغايه ما اوصل لنهايه الراوند وارجع لكم نكمل سطر جديد او 3 سطور جداد مع بعض. تاني وحبيت نشغل اخر جزئيه مع بعض. دلوقتي انا اشتغلت خلاص لغايه ما وصلت لفوق. شايفين بقى بصوا عشان تكون اوضح معاكم. شايفين الحلقات اللي بارزه في السطر دي؟ الحلقه دي اهي بارزه، والسطر ده كمان الحلقه دي بارزه. بصوا بقى انا هعمل بسيب طبعا اللي هما الحلقتين اللي لازقين في الابره تحت دول، ما باخد ماليش دعوه بيهم. شايفه الحلقه اللي هي في الخط اللي جايه عامله خط معايا دي؟ بدخل فيها وبدخل في الحلقه اللي وراها على طول. واضح؟ والف الخيط واخرج. تاني هيقابلني السطر اللي بعده. شايفين الحلقه اللي بارزه دي؟ الخط اللي بارز ده، بدخل في الغرزه دي، الحلقه دي، والحلقه اللي وراها على طول هلف الخيط واخرج. معايا 3. اخر غرزة عندي اهي، هلف الخيط واخرج منها. معايا كام بقى؟ 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. بالشكل ده بكون خلصت الراوند بتاعي بالشكل ده. عشان ارتفع للسطر اللي بعده برتفع قد ايه بقى؟ 3 سلاسل. انا في اول سطر ارتفعت سلسلة واحدة بس، لكن بعد كده في كل مجموعة من 3 سطور بترتفعي كام؟ 3 سلسلة. 1 2 3. هلف الشغل بتاعي الناحية التانية. هسيب اول سلسلة طبعا انا ارتفعتها اللي هي بتقابلني، واروح لرقم 2 هدخل فيها والف الخيط واخرج. ورقم 3 كمان اهي هلف الخيط واخرج. كده انا اشتغلت على ال3 سلاسل. اول سلسلة سبتها، وتاني سلسلة دخلت ولفيت الخيط وخرجت، وتالت سلسلة دخلت ولفيت الخيط وخرجت. بعد كده هتقابلني بقى حرف الفي للغرزة الاولى من تحت، هلف الخيط واخرج منها. بالشكل ده بقى معايا كام حلقة؟ 4 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. بالشكل ده اهو بكون بدأت بداية الراوند 3 سطور بتوعي الجداد، يعني المجموعة الجديدة. الحلقات بتاعتي واضحة وباينة. شايفين الخط ده والخط ده اهو. الخط ده طبعا ما باخدش مسافات من فوق، بدخل في الحلقة دي اهي، شايفينها هي واضحة قدامي باينة. والحلقة اللي وراها هلف الخيط واخرج. الحلقة اللي تحتها في السطر اللي بعده واللي وراها هلف الخيط واخرج. هدخل بقى في الغرزة اللي تحت الجديدة اللي هي طبعا تحت حرف الفي، بلف الخيط واخرج. معاكي 4 حلقات. بتلف الخيط وتخرجي من حلقتين، بتلف الخيط وتخرجي من حلقتين، بتلف الخيط وتخرجي من حلقتين. زي ما احنا شايفين الخطوط باينة قدامنا اهي. دي الحلقة اللي انا بدخل فيها واللي وراها، ودي في السطر اللي بعده واللي وراها. تاني بكمل. هاجي هدخل السطر. بصوا انا في السطر ده ماليش علاقة بيه، انا في السطر بقى اللي تحتيه على طول، في الحلقة اللي بارزة فيه اهي واللي وراها، والف الخيط واخرج. والحلقة اللي في السطر اللي تحته اهي شايفينها باينة قدام عينيا، والف واللي بعدها والف الخيط واخرج. 3 حلقات. باخد بقى الغرزة الجديدة من الراوند بتاعي. بقوا معايا 4 حلقات. بلف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. بالشكل ده اهو. شايفين بدأ يتكون معايا 3 سطور كمان اللي فوق. بكمل بقى بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية الراوند، وبعد كده برتفع 3 سلاسل. بسيب اول واحدة منهم واشتغل في الاتنين اللي بعدها، واخد اول غرزة من السطر اللي تحت، وبكمل بقى لغاية ما اوصل للارتفاع اللي انا حابه. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة. اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي.